جربت شي مرة تتأمل غروب الشمس؟ في ناس بتشوف الغروب نهاية، وناس بتحسه بداية، وهيك الحياة والمواقف كل حدا منا بشوفها من زاوية. تعلم من الغروب إنه حتى الأشياء الحلوة رح تخلص، والناس اللي منحبن رح نبعد عنن، وحتى اللي بحبونا رح يجي نهار ويغيبوا عنا. مثل الشمس اللي بعز عنفوانها، قوتها وهجة بتخف، بتغيب عالسكت، حتى لونها بيتغير ولمعتها بتطفي وقوتها بتبطل تحرق. بس بكرة شو؟ بترجع وبتطلع. وهيك نحن أوقات منعطي كتير، منحرق حالنا كرمال أشخاص، منضعف، منتعب، نحن منبطل نحن. ما تخاف من النهايات، مش عيب تقول خلص، مش غلط تنهي كل شي عم يأذيك، لأن مرات إذا بتضل عم تتكمش فيهن وعم تحط إيدك على الجرح رح تحرق حالك. بعد، غيب، فل، اهتم بنفسيتك، رجع حب حالك. معلش بيطلع لك تفكر بحالك، بيطلع لك تنتبه على قلبك. ليش مين إلك غيرك؟